الصين ما داروش les escalators غير في les malls، داروهم حتى في الجبل. في جبل لينكشان كاين واحد الشريط ميكانيكي طويل حوالي 1236 متر، كيطلع مع واحد الجرف تقريبا 267 متر ديال العلو، يعني بحال عمارة ديال تقريبا 90 طابق. قبل كان خاصك ساعات ديال المشي باش توصل للقمة، دابا غير تقريبا 10 ديال الدقائق. باش ينجحوا هذا المشروع المهندسين ما حطوش قطعه وحده، قسموا الطلعة لعدة مقاطع، وكل مقطع راكب فوق واحد الهيكل حديدي ومربوط ب des ancrages. علاش؟ حيت كل جزء كيهضم شوية ديال هذيك la pente، كينقص الضغط على ال mécanisme وكيسهل الصيانة، وحتى الا وقع شي طارئ الانقاذ كيكون اسهل حيت الخدمة ماشي كاملة في بلاصة وحده. النتيجة الجبل ولا متاح للجميع، السائح اللي جاي غير نهار الحد ولا حتى الناس الكبار في العمر اللي ما يقدروش يطلعوا ماشيا. اش بان لكم في هذا المشروع؟